هنالك بعض القضايا تدخلت فيها فرنسا في الأمور السياسية وفي الأمور الاقتصادية وخضع النظام وسكت. قانون تجريم الاستعمار ولا لا؟ قالوا نجرموا الاستعمار ولا لا؟ فرنسا ولازم تدوج على المحاكم. أنا كتبت مقالة في هذا الباب وقلت نعم، هذا اللي داروا قانون نحن معاه مهما كان الأمر، ما دام يجرموا فرنسا ويطالبوا بالتعويض وبكذا نعم، ولكن يزيدوا نجرموا الناس اللي نحوا الانتخابات أيضا وعذبوا الناس أيضا هذو، حتى هذو أيضا كفاح. أنت تعذب فرنسا عدو، من مات مات شهيدا ومن عاش عاش سعيدا، والمعطوب اللي في الحرب عنده شرف عند الله عز وجل يقول هذه قطعتها لفرنسا. لكن انتم لما وليتوا تحكموا واش عملتوا كيما دارت فرنسا ولا أكثر من فرنسا. فرنسا عذبت بالتريسيتي، انتم عذبتوا بالتريسيتي. فرنسا دارت التجارب النووية في الصحراء، انتم اديتوا ولاد الشباب المسلمين الجزائري وحطيتوهم في نفس المكان اللي حطتهم فرنسا. حبيتوا تقتلوهم ولا لا؟ أنا ما كانوش عارفين باللي رجال وواد الناموس والمكان الفلاني فيه الإشعاع. علاش اديتوا 17,000 جزائري من خيرة شباب الجزائر؟ لأنهم نجحوا في الانتخابات. ما كانش الإرهاب في الجزائر، النظام هو اللي دار الإرهاب. النظام هو اللي دار الإرهاب. كانت لا بأس بها الجزائر الحمد لله. ولكن بالطبع لما تقتل الشعب وتعذب وتدي الناس وتنتهك الحرمات وتدخل على بيوت الناس، أي الناس سبحان الله يدافعوا عن أنفسهم أمام سلطة جائرة خارجة على القانون نتاع الأرض ونتاع السماء. ما تعقدوناش والله، ما ينجموا يعقدونا بإذن الله عز وجل. والله ما تنجموا تعقدونا. كنتم قتلتوا وعملتوا ودرتوا وعملتوا، انتم القتالين وانتم الذباحين وانتم اللي درتوا الفتنه هذه في البلاد، وانتم اللي لازم تديروا تطفيوها. انت صار ضربني وشكا وسبقني وبكى. اذا البارحه لما يتكلم وزير الداخليه ويقول باللي المدير العام للامن قبل باش يتولى هذا الامر في الظل الناس هربوا. نعم، كاين اللي هربوا، كاين اللي يعطاهم مثلا، كاين اللي طلبوه باش يكون رئيس وما قبلش. راحوا لبعض الشخصيات السياسية وقال لهم نعرضكم رؤساء ولم يقبلوا، قبلها مضياف وخلص. صح ولا لا؟ وكاين ناس في الامن ما قبلوش، وكاين اللي خرجوا، وكاين في الدرك، وكاين في الجيش، وكاين اللي راهم في الحبس لحد الان. علاه؟ قال لك لا، الشعب اختار، احنا نحترموا اختيار تاع الشعب. اذا اللي قبل المسؤوليه في هذاك الوقت هو اللي كان مع عدم الشرعيه، اللي قبل المسؤوليه في ذلك الوقت لانه قبل الظلم ويخدم مع الظالمين. سبحان الله، تنحي حقوق الناس ومن بعد تجيب ناس واحد اخرين كانوا متقاعدين. وش على متقاعدين؟ بمعنى خلاص هذا انتهى ما عندوش يمد. واحد متقاعد كان وش بقى؟ تجيب انت المتقاعد. نعم، هناك اناس فعلا طلبت منهم اعطاهم مناصب وما قبلوش، وهذا لابد ان نقول بارك الله فيهم واحسن الله، لانهم لم يقبلوا الظلم وان يشاركوا في الظلم وان يشاركوا في اغتصاب الاراده الشعبيه. نعم، اما اللي يقبل ما تجيش تقول انت الجزائر كانت لا باس بها، ما كان لا ارهاب، ما كان لا سيف، ما كان الناس تمشي من الجزائر حتى القسنطينه حتى الاخر والناس في عافيه ولا لا؟ البراجات الان البراجات شفتوهم؟ البارح يقول لك انا لا باس بنا، راه البراجات يعني واش من الجزائر رانا نتنفسوا من عين البرة. يجي محافظه تاع شرطه تدي لك نص الطريق. انتم راكم تحافظوا على امن الامه ولا امنكم انتم؟ امن الشعب ولا امن السلطه؟ إذن لا بد علينا أن ندرك مثل هذه القضايا وأن نعرف مثل هذه الحقائق. ولذلك أقول لإخواني ينبغي علينا نحن معشر المسلمين والدعاة إلى الله، أصبح كل واحد ينادي بحقه. العلمانيين من يناديوا لهم ذلك واللايكيين وعلى لماذا المسلمين تمنعهم من حقهم؟ لماذا تمنعهم من إبداء رأيهم السياسي في الأحداث اللي موجودة؟ كيف يرحم والديك وزير نتاع السلطات
وزير انت يقول باللي انا ما نستقيش. فضيحة. على بالكم باللي حوالي الان 12,000 في الصحراء مهددين بالطرد، مهددين من اللي يخدموا في البترول وفي الاخرين. الان الصحراء قريب تروح علينا، اصبحت لهم. الان عندنا شركات امنيه. الكلاب عندهم شركات، الكلاب فيها كلابهم ياكلوا خير من اللي ياكلوا الشعب. وكي نتكلموا كلام كيما هذا يقول لك انت راك درت اساءه للمسجد. واش من اساءه للمسجد؟ وراك قلت كذا وراك قلت كذا وراك قلت كذا. اي معليش يا سيدي، اهلا وسهلا ومرحبا في سبيل الله، ما احلى المنون. سبحان الله العلي العظيم. يعني لماذا نسكت على ظلم؟ هذا حقنا في بلادنا. من حق هذا الشباب ومن حق هذا الكبار ومن حق النساء ومن حق الرجال ومن حق كل واحد يدي حقه في البلاد. البترول تاع الشعب، ماشي تاع الوزير تاع بوتفليقه ولا تاع شكيب خليل. بترول تاع الشعب. والمفروض وكان جيت انا رئيس تاع دوله يعني في الحقيقه كل واحد نعطيه في الشهر حقه في البترول. هاي شهريه تروح للدار تديها اديتوا اموال تاعنا وراي، اموال تاعنا في الخزائن تاع الجزائر ولا في امريكا راهي تدي وتسلح وتدير مشاريع وتقتل خوتنا في الان الجزائر اللي كانت تقول ندافعوا على فلسطين وراه الصوت نتاع الجزائر. قولوا لي يرحم والديكم، الجزائر كل يوم في الاخبار الصحراء الغربيه. واش بيكم على الصحراء الغربيه هذه؟ وافغانستان ماهوش خاوتكم يا اخي، راكم تقولوا باللي نحن مع القضايا العادله في ماذا؟ في العالم. الجزائر تقول باللي وين تكون قضيه عادله بغض النظر احنا معاها. طيب هم الان امريكا وبعض الدول الانظمه تقول باللي هذه ايران لازم ندمروها. وراي الكلمه تاعكم. فرنسا نفس الشيء، تتدخل في الاقتصاد الجزائري وتتدخل في القرار السياسي الجزائري. وقال لهم كوشنير قال لهم اسمع القانون هذاك تاع تجريم الاستعمار ما يمشيش. شفتوا جبهة التحرير قالوا هذاك النائب اللي من جبهة التحرير، قالوا ماشي هذا الامر ما جاش من جبهة التحرير، جاء من هذاك النائب. قولوا البارح شفتوا الزياري واش يتكلم؟ زياري زيرته فرنسا. قال عمه زياري زيرته فرنسا، قالوا لا ممكن كذا ولازم نبدلوه، يعني نديروا تلعبوا بالشعب. والله العلي العظيم غير فرنسا ستجرم، اذا لم تجرم في عصر هؤلاء الامثال ستجرم في ظل ان شاء الله الرجال باذن الله. وكان يكون 50 قرن 100 قرن أولادنا وأولاد أولادنا، وسنغذي هذا لأولادنا وأحفادنا أن فرنسا لا بد أن تدفع الثمن. وأيضا أذناب فرنسا هذو اللي ضربوا وعذبوا ودخلوا البلاد في فتنة كبيرة ويسموها، هذو أيضا لا بد يوم من الأيام أنهم يعتذروا للشعب باللي نحاوا حق الشعب، وهم اللي تسبوا في الشرارة الأولى في هذه الدماء وفي هذه الأشياء. والله من وراء القصد وهو يهدي السبيل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.